فتت باضطرابات معينة، لأنه أي رد حيبدر مني ممكن يعتبر غرور، لا على الصعيد العاطفي ولا على أي صعيد آخر. وأرفض فكرة إنه أنا بدي فوت غني اللهجة المصرية. هي الحفلة بعتقد إنه هي مرحلة انتقالية بين الفترة السابقة لإلي وحفلات السابقة وهي. أولاً لأنه شرف لإلي إني أكون مع أبو وديع اليوم، وأول مرة بدبي، والواضح إنه أصداء هي الحفلة رح تكون جميلة جداً إن شاء الله تعالى، فرح تعمل نقلة نوعية إن شاء الله. حدا يعني هيك الناشئ أو اللي استقبل النجاح بهالعمر، كيف تتعامل مع هاي الارقام؟ يعني في ناس يمكن ما تحمل عقل بصراحة. يكاد ان يكون الشيء اللي عم تحكيه كثير حقيقي، وما بخفيك انه اكيد فتت باضطرابات معينة لانه اجاني هذا الشيء بعمر صغير، بس الحمد لله عائلتي حدي وفريق ادارة اعمالي حدي وكل الناس اللي بيحبوني وانا بحبهم حدي، كل شيء عم يقطع الحمد لله. شفنا مؤخرا صار في هجوم حوالين الارقام.